Mini vlog. صباح الخير عليكم وتحية للمشاهدين من طنجة للقويرة وخاصة الناس جبالة. مرحبا بكم في فيديو جديد والشغل جديد كما كتشوفوا. من بعد ما لبست صباطي وخرجت من داري وهزيت الشقور وزديت مع الطريق، ودابا يلاه معنا، لا ما تمشيش معنا، الطريق مخصره، خليكم تفرجوا فينا ونشوفوا شنو غنعملوا. حياة يعني البادية هي هذه، حياة البرية، حياة يعني مكرفة. من بعد ما وصلنا انا والقيد ديالي المساند الرسمي، وصلنا للغرصه. دابا نطلعوا على الدلمه كما كتشوفوا، وجبرت شي شطيبات يعني في الطريق، ومبانت لي في هاد الدلمه هادي وجبرت شي شطيبات في الطريق وحشكلوني باش ما يخلونيش نطلع للراس الدلمه. دابا كما كتشوفوا غنحيدهم، جبت شقور. دابا انا طلعت وصلت للراس الدلمه وجبت المنشار حيت كيجيني ساهل، الشقور ثقيل، اذا ضربت غنجي انا تحتي ويجيو الشطاب مورايا. كما كتشوفوا وصلت للراس الدلمه وتشبط المنشار، بقيت نقطع في الشطاب شطبه مورا شطبه، وهادشي هذا كامل باش نعطيوه للمشيه ديالنا في الدار، البهايم والبقار والغلم. كما كتشوفوا الشتاء والبرد ما عندنا فين نخرجوهم، ضروري خصك تحطاب لهم وتجيب لهم ما ياكلوا حتى للدار. دابا وصلت لهاد الدلمه هادي وحيد داكشي اللي بغيت كامل، وملي شفت وجدت القته ديالي. دابا صافي ساليت، نزلت عييت سخسخت، دابا انسخر صافي، حيدوا لي غنسخف. دابا كما كتشوفوا داكشي صعيب مرة. والتنوض صاحبي باقي ما ساليتيش، نوض جمع القته، نوض قلب على التكه، هذه هي التكه كما كيقولوا. قلب دابا على الشطيبات، هز من شطيبه شطيبه، سما هيدا شي من هنا شي من هنا، طيح عليها، المهم حتى تجمعها وشد بالتكه. التكه ديال الدرو هذه خاصة بالشدان، يعني بحال كتقوم مقام الحبل او القنيبه. دابا صافي ساليت، شديت القته ديالي وقيه على ظهرك عاوتاني وزيد للدار. لك الحياة البادية سهلة، وجور ما تجور حتى توصل للدار. اتبارك الله عليا والتحيه للناس البادية دار بدار. كما كتشوفوا دابا وصلت للدار، وصلت عند البهايم وجبت ديك الشطاب وقسمت البهايم كما كتشوفوا من ديك القته، وحيد من ديك العواد اللي جابسين يعني طيتهم من البارح، يعني ما بقاوش صالحين. دابا نعطوهم عواد يعني خضار يعني جدادين كما كتشوفوا. دابا عندهم النشاط، دابا جبت لهم ديك النهار البلوط، دابا نجيب لهم الدلم، ولقيت حتى هو راه مساند معايا ودائما يعني كيحرس وكيساندني. من بعد ما عطيت للبهايم وحيدت لهم العواد اللي جابسين، دابا نمشي نعطي للبقار والغلم بنفس الطريقة وبنفس الكيفية، نعطوهم جدادين ونحيدوا لهم اللي حايلين يعني ما صالحينش، حيدوهم ونسيبوهم في الزار باش يحميو بهم الخبز عاوتاني. كما كتشوفوا الحياة البادية هي هذه، حياة يعني الروتين كيتعاود، ضروري خصك تخدم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، والى فيديو اخر والسلام عليكم.